اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الخابثات للخابثين والخابثون للخابثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.